الفتوى مشكاة من وحي الدين، علماء الأمة جذوتها تستلهم من فيض يقين. ما حكم تربية الطيور في الأقفاص؟ طيور حرة تبغي أن تعيش في الغابات على الأفنان في الحدائق، ولكن بعض الأشخاص عبر التاريخ الإنساني استأنس بعض هذه الطيور لصوتها الحسن لجمال شكلها ووضعها ضمن أقفاص، فما حكم ذلك؟ نقول في الجواب: لا بأس بأن يربي الإنسان الطيور بالأقفاص إذا وفر لها ما تحتاج إليه من طعام وشراب وتدفئة في أيام البرد وتهوية في أيام الصيف، لقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما دليلنا على الشرط؟ دخلت النار امرأة في هرة حبستها، لا هي أطعمتها حين حبستها ولا هي أرسلتها تأكل من خشاش الأرض، فدل هذا على أن من حبس حيوانا ولم يقصر فيما يحتاجه فإنه لا حرج فيه.